السلام عليكم، راني عاود جيت. واتس جوين اون فاميلي. غبرت واحد الغبره ميمكنش انني نفرط في هاد لاشي، ميمكنش. فيما كتاح لي الفرصه خصني ضروري نحط لكم فيديو، خصني ضروري نحط لكم شي حاجه اللي بشكل. اليوم جبت لكم واحد البلان خارق شويه، كنشرته في فيسبوك واغلبيتكم عرفوه ولكن الناس ما عرفوش، لذلك غاي خصني ضروري نحط لكم فيديو على هذا البلان. كلكم سمعتوا على متلازمه ستوكهولم. شنو هي المدينه بعدا ستوكهولم؟ فراه كيف ما كتعرفوا راها مدينه في السويد اولا باحرى عاصمه السويد. ولكن اشنو هي هذه متلازمه ستوكهولم وعلاش تسمات على هذا الاسم هذا؟ في 23 غشت 1973 في مدينة ستوكهولم غادي يوقع واحد السطو مسلح على واحد البنك من طرف واحد المجرم اللي سميتو جان إيريك أولسون، وتما غادي يشد رهائن كثيرة، يعني كاع دوك الناس اللي كانوا في البنكة شدهم كرهائن باش يتفاوضوا مع البوليس على اساس انهم يطلقوا ليه باش يدي ديك الغنيمه بوحدو. وهذا الشيء لمده ديال 6 ايام. فاش فكركم هذا البلان هذا؟ لا كاسا دي بابيل، ياك كاين عندنا واحد الشخصيه في لا كاسا دي بابيل اللي سميتها ستوكهولم، غادي نرجعوا لها من بعد. وفي 28 غشت 1973 هنا غادي يتم القاء القبض على جان إيريك أولسون بعد ما تدخلت الشرطه ونجحت انها تشدوا وتقدموا للعداله. حدود الان كل شيء عادي، ولكن الحاجه اللي عجبو في شكل هو انه نهار ديال الجلسه حتى واحد من هذوك الرهائن ما بغاش يحكم ضده، او اللي ما بغاش بالاحرى انه يشهد ضده. ولكن اللي زاد خربقني وفروحني هو انهم مشاو جمعوا ليه الفلوس باش ياخذوا ليه محامي اللي يقدر يدافع عليه في هذه الجلسه هذه. بشكل الناس ديال الحكومه ما غيفهموا والو. وهنا غادي يستعنوا بواحد الطبيب نفساني اللي سميتو نيلس بيشروت. اسمحوا لي 4 مرات كنتلف كنشوف ليكرون كنعاود نرجع نشوف في الكاميرا. اسمحوا لي راه اول مره كنصور بالكاميرا الاماميه ديال التليفون كنت مولف كنصور كاميرا خفيه، دابا كنصور بالكاميرا. المهم هذا الطبيب النفسي نيلس بيشروت هو اللي سمى هذه المتلازمه بمتلازمه ستوكهولم او لا ستوكهولم سيندروم، واللي سماها بحاله الترابط المصاحب للصدمه، واللي كتسمى بالانجلي تروماتيك تيرور باوندي، في ترابط وارتباط مع المعتدي. والاكبر من ذلك هو انها كتكن ليه مشاعر ايجابيه والارتباط بداك الشخص. كتحاول الضحيه ديما تشوف وتعطي اسباب واخا تبان لك انت واهنه، ولكن كيعطيو هما اسباب الرسوم باش انهم يزيدوا يتعلقوا بهذاك المعتدي او بهذاك الشخص اللي تعدى عليهم. هنا كنشوفوه بزاف في الحياه اليوميه ديالنا حنايا. خليكم مع هذا الفيديو هذا اللي كنت لقيته في الانستغرام، وغنخلي لكم حتى الانستغرام ديال هذه السيده هذه اللي حتى الفيديو فيديو تعبيري حقيقه على الواقع اللي كنعيشوه. الحاجه اللي صراحه ما بزاف ما بقاش مسوق لها، ولكن راه فعلا باقه الحدود الان في 2021 باقيين هذا النوع ديال البنات اللي كيطيحوا الدل على العيالات. كونوا رجوله. تفرجوا في الفيديو كملوا من بعد. واخا هكاك راه كيبغيني، عندك اصحاب لك. شوفي وانتي اصلا دخلي سوق راسك باغا تفارقينا، راني عايقه بيه. هو يضربني وما يخلي لي يضربني. راجل وراجل والله الا حرش داكشي علاش انا عاجبني. كثر نكملوا القصه ديالنا ديال المتلازمات ستوكهولم. المهم كانت عندنا واحد الضحيه اللي كانت سميتها اليزابيث اولد جرين. هاد الضحيه هذه كان عندها واحد المرض اللي سميتو رهاب الاماكن المغلقه اللي سميتو كلوستروفوبيا. واحد النوع ديال الليفوبي اللي الناس اللي كيخافوا من الاماكن فيما كيكون شي مكان مزير مغلق، فهنا كيحسوا باختناق وكيحسوا بزاف ديال الاعراض. نقدر ندير عليها فيديو ابخي من بعد ان شاء الله، لكم فيديو اخر. المهم هاد السيده هادي كان جان إيريك كل مره كيخرجها باش تشملها، ولكن بشرط كان ديما كيدير لها واحد القنبه في عنقها وتيخرجها. والغريب في الامر هو ان اليزابيث هادي وصفت الامر بانه عمل رحيم وزوين، والامر الاكبر هو انها ولاو عندها مشاعر تجاه هذا الشخص هذا. بشكل النوع ديال الحالات كنشوفوهم ديما في المجتمع ديالنا كيف ما وريتكم في هذاك الفيديو اللي داز قبل. وهذا النوع ديال العلاقات كيتسمى بالابيوزيف ريليشن شيبس او العلاقات المؤذيه بالعربيه، واللي السبب ديالها متلازمه اخرى. اهلكتهم بالمتلازمات اليوم، ولكن سمعوا لي هذا هو البلان. هذه المتلازمه سميتها متلازمه المراه المنتهكه او البيتريد وومن سيندروم. هذا النوع ديال العيالات ديما كتلقاه، ولكن العيالات ديما كتلقاهم كيعطيو اسباب وتبريرات لاعتداءات اللي كيتعرضوا لهم وسط الاسر ديالهم، سواء من طرف الزوج ديالهم سواء من طرف الحبيب ديالها. وقدر نقول لك نفس الهضره اللي سمعتي في داك الفيديو اللي داز قبيله، كيبغيني يضربني ما يخلي لي يضربني الى اخره. هادشي غالبا تيكون السبب ديالو سبب نفسي متعلق بالطفوله ديال الشخص او ديال البنت، او لا هاد البنت هادي كتظن في راسها او في نفسيتها انها غادي تخلق واحد النوع ديال التوازن. هنا غادي نشرح لك، ولكن قبل بدك دير لايك الا مازال ما درتيش،
تشترك في القناه، لانه ديما كنحاولوا نحطوا مواضيع اللي بحال هكا، مواضيع اللي نقيه وزوينه بعيدا عن تفاهات نزار ونداع وداك التخربيق. سوري على النوتيفيكيشن، بقاو صيفطوا لي ميساجات فاش كنكون كنريكوردي بالرجوله غنبلوكي. الو نعطيك مثال، فمثلا كاين بنات كيعترفوا بانها ما كتسواش انسانه خايبه، دائما هذا النوع ديال البنات كتميل لذاك الشخص اللي كيخلي ضربوها. الرجوله كتمشي لذاك الشخص اللي كيسلخها وكيتعدى عليها ديما وكيعاملها خايب. غتكونوا لاحظتوا هذا النوع ديال البنات كاينين بتاع، وهذا الشيء كامل كتغلفوه هي بالسبه ديال كيغير عليا. كمان ما يمكنش تشريحي. بارفوا كتلقاها كتزيد تجعر داك الشخص باش يزيد يدير لك الافعال العنيفه ضدها، وهذا الشيء كامل بسبب اش؟ السبب اش؟ والله السبب اش؟ والله ما عرفنا السبب، والله ياخذ فيهم حق. شو كله بسبب انها باقي كتحس بواحد الذنب اللي مازال هازه معاها من الطفوله ديالها، بشي حاجه دارتها، شي بلان وقع عليها وباقي كتحس هي بالذنب، وكتقول في راسها باللي راه خاصني العقاب ديما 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 ديما، وهذا الشيء اللي كيخليها ديما في ديك الدوامه، وهذا راه مرض نفسي. وهنا كيبان لك التوازن اللي قلت لك، التوازن ما بين الذنب والمغفره والعقاب. ونعطيكم مثال اخر على هذا البلان هذا، هو انه كتلقى شي بنت اللي بنت الفشوش كيليميني صاحبه لك مع شي واحد مشرمل مقطع. علاش؟ هنا عاوتاني شنو كدير؟ كتخلق واحد التوازن ما بين الخير والشر في دماغها هي، ماشي احنا اللي كتخلقوا لينا، وانما كتخلقوا هي في دماغها. يعني كتشوف انه فاش كتكون في علاقه مع داك الشخص اللي خايب، فان هي راه محتاجه شويه الشر في حياتها، محتاجه داك النوع ديال يكون داك الشر ضرب وسب وجرح ما تيهمهاش، فهمتي؟ وراه نفس الشيء لذاك الشخص حتى هو كريو داك التوازن في دماغه ما بين الخير والشر. وكاين ما ابعد من ذلك، هو انه كاين الانسان اللي كتاخذ الصفات المعتدي عليها باش تبرر تعلقها به، وكتقول لك راه كيشبه ليها، مع العلم انها هي اللي تشبهت به. وهنا كنهضروا على واحد البلان اللي سميتو identification with aggression. والبلان اللي جاني في شكل هو انه تم بعد ما تفرق هي معاه، تقدر هي تمشي تواجه العالم بهذيك الصفات ديالو وهو اللي كانوا فيه هو، يعني خدات داك القالب لبساتو، داك التيمبليت لبساتو ولات بحالو. والا وصلتي لحدود هذا الجزء من الفيديو فراه غتكون عرفتي جوج حوايج. الاولى علاش ديك الساطا كيليميني بنت الفشوش ديما كتلقاها طايحه مع خونا المشرمل صاحب الواي واي وتشارك، وعلاش ديك ختنا اللي في لاكاسا دي بابيل سميتها ستوكهولم. كان هذا هو كل شيء. نتمنى ان الفيديو عجبكم، ونتمنى انني ما نكونش زقدت شي ديتاي، انني بطبيعه الحال كيف ما كتعرفوا كنوجد غير العناوين سكريبت خفيف ظريف كنلوح لكم ديريكتومون داكشي اللي فهمت انايا. كان نسيت شي حاجه خليوها لي تحت في التعليقات. وهذا الصوت ديال النوتيفيكيشن استسمح عليه مره اخرى، واش صيفطوا لي الميساجات فاش نكون كنريكوردي. كان هذا هو كل شيء. اتمنى ان الفيديو كان عند حسن الظن ديالكم. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد.